السلام عليكم، welcome to new vlog، vlog جديد ان شاء الله. ال vlog تاع اليوم مختلف جدا عن الفلوقات اللي فاتوا، يعني يشبه ال vlog واحد، هو سفر. اليوم عندنا un voyage، انا رايحين، ان شاء الله كل شيء يجوز بخير ونتحمس بزاف باش نلاقيهم. يلا تابعوا معنا. هذه هي، شفيتي عليها؟ شفيتي بلي جيتو هنا؟ كبيرة. انا رايحين لل train اللي يدينا l'aéroport اللي منه نروحوه ان شاء الله. خلعتني. شرينا ال ticket، عندنا على 11 و9 دقائق، plateforme 5، وانا رايحين ان شاء الله. Plateforme 5. ايه خوتي، حنا نروحو من لندن بريدج حتى لوتون. السلام عليكم خوتي، انا وصلنا لل train، راه قلع، ما قلع، vite vite، شتي غير حط قلع. المهم خوتي، نقراو دعاء السفر. ايوا، بسم الله. سبحان الله سخر. قريب نوصلوا لوتون. مطار. مطار. ويفي كاين. هذا وين شفنا بلي الويفي كاين. عندنا احنا طبعا. عندنا. Let's go. عطيني ماما. خوتي، دوكا كملنا مع ال train الاول، دوكا ال train deuxième اللي يرفدنا ويحطنا direct في l'aéroport. تما مازال train واحد ونوصلوا l'aéroport ان شاء الله. بزاف شباب، مناظر شابين. لندن لوتون airport هاوليك. خوتي، شوفوا كي دخلنا l'aéroport، ما كاش هذاك اللي يدير لك scan تاع ال bagage تاعك ولا يقلبك ولا تدخل direct شغل اي بلاصة راك داخلها. هذه هي باش ندفعوا les valises. خوتي، قبل ما تسافروا لازم هادو ما les liquides تاعكم في ال bagage à main ممنوع، ياك؟ في ال bagage à main. لا لا. تقدر max 100 ملي هذا je pense pas. لا لا. خلاص، استناي ماما، sachet. هذا اللي ما ماشي هذا اللي. ما كاش كامل غاشي، حالة حالة. كانوا les choses تاعنا و c'est bon. ماما، هنا شوية مخلطه الحاله، لازمنا نروحو. خوتي، شوفوا شحال شباب هاد l'aéroport، في بزاف وين تشرو هنايا. حبيت ربعة. نستناو في يورونا ال gate تاعنا وين نروحو باش ندخلوا الطيارة. مازلنا ساعة ونص ماما، جينا بكري. خوتي، خلاص عيينا، عيينا نستناو، مازال ما وصلتش 46 باش ندخلوا ال ticket تاعنا. هاي ماما رقدت. 2,000 years later. داروا لنا ال gate اللي نروحوا ليه، مكتوب ال 11، ياك؟ Numéro 11 يا اخي. الحمد لله يا ربي. جينا ندخل طيارة، ندخل طيارة. خوتي، عندنا ال vol 3:25. Yes. By the way, do you have the card, the small card that they give it? I don't know what it's Card. What for? For every, I don't know, for every flight. Oh, you mean like a mileage? Yeah, I Yeah, have you got a mileage card? Maybe they don't have. Maybe they don't have. Oh my God, my dream. Yeah. That's it, some more lights for you. That's all the lights. تشوفوا الهواء. أسعد إنسان. وصلنا إلى وجهتنا المقصودة. شفتي هو جايب لي الكرسي. كان في ال car، انا رايحين لل centre، لهذه البلاصه اللي انا رايحين centre centre-ville باش نتلاقاو مع العباد اللي ما قلنا لكم شكون هم. خوتي عندهم حتى اللي شارجوا بيهم. ها. قلعنا وانا نسوق. ويفي كاين. ويفي كان كاينه، حتى الويفي كاين. فارغ فارغ فارغ. الناس يصوروا الطبيعه وانا نصور امينه. ماما تاكل. جوج ميزات هاي مين. طبيعة خلابة خلابة. نتوما راكم تشوفوا حاجة، بصح حنا نشوفوا حاجة خلافات. شوفوا العيش. فهمتني، بصح قصار طبعا كبار. خاوتي، الحمد لله وصلنا المدينة هذيك اللي راح نروح، اللي رحنا، اللي جينا ليها خوتي باش نتلاقاو مع دوك العباد اللي ما على بالكم شكون. خوتي، راني متحمسه بزاف، راني متحمسه، راني متحمسه. ماما، احكي لي شعورك. فرحة، فرحة لا تقاوم. ان شاء الله يا ربي يوصلوا بخير وحنا نزيدوا نوصلوا بخير. رانا في المحطة تاع les bus اللي جينا فيها، رانا نستناو في هذوك العباد باش يجوا ونتلاقاو هنا ان شاء الله. انا نستناو.